نحن لو بدنا نجي للأحكام الشرعية، السنة في كل صلاة في آخر كل صلاة أن ندعو. قالوا إذا نزلت بالمسلمين نازلة طلب الدعاء بعد كل صلاة. لما نقول سمع الله لمن حمده آخر ركعة نرفع إيدينا اللهم اكشف الهم والغم عن أمة سيدنا محمد. هذا الدعاء بعد كل صلاة، لكن ما اعتادوا المسلمين لقوها غريبة. لو الإمام سمع الله لمن حمده ورفع إيديه، في ناس دغري بيسجدوا رفع إيديه، فلذلك ما بصح أن تتحرك إلا بعد حركة الإمام. فندعو بعد كل صلاة. لو دعا فهذا من السنة عن رسول الله. هلأ نزلت بالمسلمين نازلة ولا نوازل؟ الله يلطف. فيسن الدعاء بعد صلاة الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر.